السلام عليكم. ما تصدقش كل ما تسمع، افهم باش تعرف وين تحط خطوتك. راكم كامل سمعتوا بالتسويق الشبكي او network marketing. كاين اللي يقول لك هذه الخدمة تكسب ملايين، وكاين اللي يقول لك نصب واحتيال. أنا سونيا بسالم، manager وقائدة مجموعة، وعندي خبرة سنوات في هذا المجال. درت محاضرات كثيرة في هذا الموضوع، والآن درت سلسلة فيديوهات نشرح فيها وشنو هو التسويق بصفة عامة، ووقتاش بدا التسويق الشبكي، وكيفاش نجح، وشكون الناس اللي يخدموا في هذا المجال ينجحوا ويعودوا يكسبوا أموال طائلة، وشكون الشركة اللي كي تخدم معاها راك رايح تنجح، كاين نقاط لازم تتوفر فيهم هذه الشركة، وشكون القائد اللي كي تخدم معاه يلحقك لطريق النجاح، وكي تبدا وشنو هما الاشياء اللي لازم تركز فيها اولا. هادو كامل راح تلقاهم في الفيديو تاوعي. ونقول لكم ماشي كل باب مفتوح يوصل للنجاح، ولكن كل علم تتعلميه يفتح لك باب جديد. سلام.